في ناس بتحبك عشان لبسك، في ناس بتحبك عشان ضحكتك حلوة، في ناس بتحبك عشان جمالك، في ناس بتحبك عشان طلعتك بهية، في ناس بتحبك عشان انت بتضحكهم. كل دي أسباب مؤقتة للحب. اللي بيحبك بجد هو مش عارف هو بيحبك أصلا ليه. يعني لو جيت سألت واحد انت بتحبني ليه ولازق فيا ليه وقاعد معايا ليه ومكمل حياتك معايا ليه ومكمل بقية عمرك وبتضحي بكل حاجة عشاني ليه، هيقولك انا معرفش بس انا عايز ابقى جنبك. انا مش عارف بس انا عايز ابقى في حياتك. انا والله العظيم ما عندي علم بس انا حقيقي عايز اكمل حياتي معاك. اللي تسأله انت بتحبني ليه يبتسم كده ابتسامة خفيفة ولطيفة ويبقى مش عارف يرد، يقولك بس انا بحبك، انا مش عارف بس انا بحبك. هو بيحبك عشان هو من جواه قلبه وعقله وجوارحه عايزة تبقى جنبك، عايزاك انت، مش علشان في حاجة دنيوية لفتت نظره. اللي بيحبك عشان شكلك دوت لما شكلك يتغير او يشوف حد احسن منك مش هيحبك. اللي بيحبك عشان انت بتضحكه لما يشوف واحد كوميديان احسن منك او اشطر منك مش هيحبك. اللي بيحبك علشان اي حاجة تانية لما يشوف حد اشيك منك مش هيحبك، خلاص هو بيحب الشكل فمش هيحبك. انما اللي بيحبك علشانك انت، علشان شاف قلبك وعشان حس بيك وعشان عايزك وعشان اسباب هو ما يعرفهاش، هو ده الحب بجد. ربنا يرزقني ويرزقكم الحب في الله والحب بجد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.